الصباح رباح. في ناس كثيرة كتبت لي في التعليقات إنه يا رجاء صوتك زي الإعلامية السودانية سارة عبد الله. اكتبوا لي في التعليقات أنا صوتي زيها. الحقيقة أنا سمعت صوتها مميز جدا جدا ورائع جدا. أنا زولة كبيرة ما صوتي ما زيها. بمناسبة الصباح رباح يا أخوانا، الليلة الفطور كونفليكس. أيام زمان في السودان ما كان عندنا كونفليكس يا جماعة، كان عندنا فقط طبعا الفول، الطعمية، السجق، البسطرمة، البيض، جبنة البيضاء، جبنة المضفرة. لكن حسا مع العلبة بتاعة الكونفليكس دي اللي موجودة